يسعد ربي اوقاتكم بالخير والصحة والعافية. هذا اليوم في الطبيعة وما شاء الله هذا الحوض والماي والطوي وصوت ما شاء الله، وهذا الماكينة الأولية زمن الطيبين اللي ما لحق عليها. يا سلام، وهذا الطوي ما شاء الله، يا سلام شيء من الآخر. الصوت بعد له طربة، زمن الطيبين الطاهرين. يا سلام من سلام. وهذا النخل ما شاء الله، وهذا الحوض وهذا النخيل اللي ما لحق على هذا الزمن يتذكر. يا سلام، ويسعد ربي اوقاتكم بالخير والصحة والعافية دوم يا رب. لايكي